اذا بسم الله الرحمن الرحيم. دابا الهدف ديالنا هو قواعد البيانات ولا كما قلنا قواعد البيانات، وبالضبط ان اكزامان فان فورماسيون اللي غنحاولوا نخرجوا ليه السوليسيون ديالو. اذا الهدف ديالنا هو قال لك سيدي ان كونطرا نيميرو دو كونطرا دات ديال الكونطرا بري مونسيال كود ديال البيان كود ديال السانديكا ولا ايطا بيان ايموبيلي بحال قلتي ابارتمون ولا شي حاجه فيها الكود بيان اكسيتيرا، الكارتيي فين كاين هاد لي موبل، الفيل فين كاينه ريجيون اي سانديكا السيد اللي كاري المسائل. فوالا اذا السؤال رقم واحد استسمح اننا نمروا بسرعه. السؤال واحد كريي لا باز دو دوني افيك ان جو دو 3 enregistrements pour chaque table sachant que les champs total quartier total ville هذه initialisé par 0 3 points. اذا دائما كما قلنا النصائح المهمه شنو هي؟ هي اننا نبداو الكرياسيون بالنسبه لي طابل اللي ما فيهمش الاترونجير اقل. مثلا دابا نصايب فيل راه خصني كود ريجيون، اذا خصني نسبق ريجيون، اذا دائما نبدا بهذوك لي طابل اللي ما فيهمش الاترونجير. اذا غنبدا اما نبدا بسانديكا ولا نبدا بريجيون ونتبعوا فيل فوالا، ونتبعوا كارتيي، نتبعوا ايموبيليي، عاد نمشي للكونتر. اذا النصيحه نبدا دائما. اذا نحاول انني شويه نذكر الخواص ونكريو هاد لاباز دو دوني ديال الاكزامان فات فورماسيون. اذا نكري بعدا كاين لاباز دو دوني نبدا. اسمح انني نزيد شويه في لوغمونطاسيون ديال لافيشاج 150. اذا نسبق الكرياسيون ديال لاباز دو دوني. بسم الله. اذا نسمح لي العربيه فوالا. اذا غنمشي عند اذا هنا create database غنسميه مثلا exam fin de formation exam de fin de formation فوالا. غنحاول اكزيكوتيها كريي داتابيز. هي هذه قال لي الامور عندك مزيانه فوالا. اذا افيك سيكسي غنحاول اما ندخل هنا فوالا. اذا اكزامان فان فورماسيون ها هو اكزامان، ولا ندخل لهاد البلاصه هنا فوالا. اذا داتابيز ندخل هنا اكزامان فان فورماسيون نحاول نكري لي طابل ديالي فوالا. اذا دائما اللي مسموح هو انك خاص تكري بار كود. اذا نزربوا على هاد سانديكا كود سانديكا النون ديالو البرينون تليفون مود باس. اذا غنديروا غير كود والنون والمود باس بلا ما نبقاو نبرزطوا راسنا بهذيك برينون وسانديكا، وانتم تقدروا تزيدوا هذه القضيه هذه. اذا رجعوا لهنا اذا create table غنديروا سانديكا سانديك فوالا. غنمشيو هنا فتح القوس سد القوس فوالا. اذا كما قال هو هنا قال لك سيدي عنده كود سانديك والنون ديالو. اذا كود سانديك اذا نمشيو عند هنا كود سانديك نقدروا نديروا ليه انت فوالا بريماري كي فوالا فيرغول غنديروا لو نون ديال السانديك فوالا. نظرا الوقت ما غنديروش لي الشون كاملين، ولكن دائما هذه غنديروا ليه فار شار مثلا 15 باغ اكزومبل. شد هنا مثلا نديروا ليه مود باس مود باس فوالا. ويكون حتى هو فار شار مثلا 30 باغ اكزومبل ولا شي حاجه. حتى هذا نديروا ليه 30 مثلا اللي بغينا، يعني شان كاركتر اللي لاشان اللي الاعداد ديالها. اذا داخل لنا الاكزامبل في انفورماسيون غنديروا اكزيكوتي. اذا هو غيتخلق ضروري فوالا. ها هو سانديك. اذا باش ما نبرزطاش ثاني غنشد ثاني الطابل الاخر ريجيون كود ريجيون نون والبوبولاسيون ريجيون وتوتال ريجيون. مع العلم ان قال لك توتال ريجيون، شوف معايا هنا الله يحفظك، مع العلم ان قال لك توتال ريجيون سون انيسياليزي بار زيرو، يعني غنستعملوا واحد الخاصيه ديال ديفولت فوالا. اذا كما قلنا هنا غنشد كما قلنا ريجيون فوالا. غنشد هنا كود. اذا من الاحسن تسميح نهار الامتحان خاص القضيه خاصك تحتفظ بهذا الفيشي تكست. اذا انا غنحاولوا نديروا كوبي كولي. رجع بعدا كاين ايديت مهم هنا كنا سميناه سانديك فوالا. اذا نحاول ندير كوبي كولي كونترول سي، نجي لهنا كونترول في، ونجي لهنا ريجيون كما قلنا ريجيون. قال لك سيدي كود ريجيون ها هي كود ريجيون انت بريماري كي نون ديال الريجيون فوالا نون ديال الريجيون فارشار. نتبعوا واش قالوا هنا
عندك سيدي كود ريجيون نون ديال ريجيون بوبيلاسيون ريجيون او توتال بوبيلاسيون اي توتال. اذا هنا بوبيلاسيون نحاولوا نديروا لها انت مثلا فيرغول بوبيلاسيون اذا بوبيلاسيون تيري 8 ريجيون فوالا كاش مو كلي. اذا بوبيلاسيون و توتال بوبيلاسيون توتال هنا انت ديفولت غنستعمل الخاصيه ديال ديفولت لان قال انيسياليزي بار زيرو ديفولت زيرو. اذا هنا فوالا نحاول نجد. اذا عندنا نو ريجيون كود بوبيلاسيون اي توتال نتاكد نو بوبيلاسيون اي توتال الحمد لله. نحاول نكريها دائما نتاكد بانني داخل هذا ليكزامان هذا ها هو تكري هذا لاطابل هذا غيولي عندي دابا جوج باش نعرفوا. غندير اكتواليزي حتى اكتواليزي رجع لباز دوني داتابيز فين كان داتابيز مشي على التيبل وعندنا جوج ديال لي طابل. اذا ندوز عند الاخر بزاف تسميح ايضا فيل حتى هي النو والكود ديال ريجيون كود ديال ريجيون او توتال. اذا الفيل حتى هي بزاف نزربوا عليها كاين فيها كلي اترونجير دابا فوالا. اذا كما قلنا نديرو كونترول سي هنا كونترول في ونجي لهنا ندير كما قلنا فيل. اذا هنا كما قلنا كود فيل انت بريماري كي نون ديال فيل فوالا. وكما قال هنا فيل عندك سيدي نو كود فيل او توتال فيل كود فيل او توتال فيل. اذا كود فيل حتى هو توتال فيل فوالا. وهنا كود ريجيون. اذا هنا بلاصه هنا نديرو كود ريجيون. اذا نمشي هنا كود ريجيون انت هاد المره foreign كي references كود فيل ريفيرونسز لا طابل ديالنا اللي هو ريجيون ها هي باش هنا كونترول سي نجي لهنا كونترول في بين قوسين السميه ديال الكليب بريمير باش ما يوقع لها مشكل لا والو. كونترول سي ونجي لهنا كونترول في ونسد فوالا. وبيان سور هذا اذا هذا هو ديفولت بار زيرو كود فيل نو كود ريجيون انت فورين كي. اذا عندنا هذا غنسيليكسيونيه ويولي هاد القضيه مزيان الحمد لله. دابا حنا غادي الحمد لله تلعب فيل. دابا بقات دابا كارتيي فيها كود فيل كارتيي فيها نو بوبيلاسيون كارتيي كود فيل او توتال كارتيي. اذا نمشيو عند كارتيي فوالا. اذا هنا كما قلنا نمشيو عند الاخر حسن كوبي كولي كونترول سي نجي فوالا كونترول في. اذا كما قلنا هنا كارتيي كود كارتيي انت بريماري كي. الثاني هو كارتيي نو ديال كارتيي كما قلنا هنا كارتيي ها هي كارتيي نون ديال كارتيي ها هي. اذا هنا نون ديال كارتيي فارشار ومن بعدها قال لك سيدي بوبيلاسيون كارتيي زيد و كارتيي كود فيل و توتال كارتيي. اذا توتال بوبيلاسيون كارتيي مشات هذه وهنا توتال بوبيلاسيون كما قال كارتيي بوبيلاسيون كارتيي كود توتال كارتيي هو اللي زيرو. توتال كارتيي ها هي توتال كارتيي غنديروا ليها انت ديفولت زيرو وعاد ان كلي اترونجير اللي هو ديال كارتي هو كود فيل فوالا. اذا هنا كما قلنا كود فيل غيكون حتى هو انت فورين كي ريفيرونسز لا طابل فيل بين قوسين كود فيل. اذا هنا
كود فيل. فوالا اذا خاصني واحد الفاصله هنا فوالا ندير هذه. اذا هذه كما قلتي كارتيي. اذا كارتيي توتال بوبيلاسيون اي اسمح لي نسيليكسيوني اكزيكوتي. اذا انت هو تصايب لي هنا. اذا الا درت اكtualiser غنرجع الداتابيز اكزامان فين فورماسيون تيبلز كارتيي ريجيون سانديك فيل. تيبقى لي دابا كارتيي تيبقى بيان ايموبيلي ولا بحال قلتي ابارتمون وفيها الكود وفيها لادريس وفيها نيميرو دونجسترمون سوبرفيسي تيب وكود كارتيي ودات دو كونستركسيون. اذا دات دو كونستركسيون كود كارتيي والكود ديال البيان و لادريس والنيميرو. فوالا اذا كما قلنا اي بيان ايموبيليي غنمشي لهنا. اذا هنا كونترول سي نجي لهنا كونترول في. اذا هنا كما قلنا بيان ايموبيليي هو قال لك سيدي هنا سميتو كود بيان و ادريس بيان. كود بيان ادريس بيان. اذا كود بيان ها هي كود بيان فوالا ادريس بيان ادريس بيان adresse bien, numéro d'enregistrement int. نشوف شنو هما الخواص الاخرين. نيميرو سوبرفيسي وتيب. سوبرفيسي تيب سوبرفيسي ها هي سوبرفيسي وهنا تيب وهنا بيان سور غنديرو ليه varchar 30. فوالا كونترول سي و سوبرفيسي و تيب بيان فوالا باش ما يبقاش مون كلي. اها دابا بقات لنا شي كلي اترونجير اعتقد بلنا هنا ها هي بيان و كود كارتيي كوم كود كارتيي كوم كلي اترونجير. اذا كود كارتيي ها هي كود كارتيي انت فورين كي. نمشي عند لا طابل سميتو كارتيي نطلع الفوق هذا كونترول سي نجي لهنا كونترول في ورجع عند كارتيي كونترول سي ونجي هنا وندير كونترول في. فوالا وبقات لي واحد دات تايم اللي هو دات دو كرياسيون دات كونستركسيون دات كونستركسيون اللي غنديروا ليه ان شاء الله هذه المره دات تايم دات تايم استسمح دات تايم. فوالا اذا هذه هي كود ايموبيليي اونجستري الحمد لله. اذا بقى لي اخر طابل الحمد لله ونسالي اللي هو كونطرا. اذا كونطرا فيها جوج ديال لي كلي اترونجير نيميرو والدات ديالها والبري مونسيير والكود بيان كود سانديكا اي ايتا. اذا كونطرا اذا ها هي كونترول سي نجي بلا ما نبقاو نهار الامتحان تحسن دير كونترول في بلا ما كونترول سي كونترول في نبقى ندير اقواس وداكشي. اذا ها هي كونطرا عندك سيدي كود كونطرا تقدر دير شي كاركتير في الكود ولا شي حاجه كود كونطرا انسبريم. هذه الثانيه اللي هي دات سو البريمونسيال اذا دات كونطرا غتكون هنا دات تايم وهنا كما قلنا البري اعتقد نديروه موني ولا نديروه دوبل. فوالا اذا كما قلنا هنا البري دات والبري والكود بيان والكود سانديكا و ايتا. اذا الكود بيان فلوت ولا شي حاجه فوالا فلوت هنا كود بيان ها هي كود بيان كود. اذا كود بيان وكود سانديك كود بيان وكود سانديك. فوالا وكاملين هادو فورين كي ريفيرونس كونترول سي
كونترول في. تيبقى لي دابا غير لي طابل ديالي فورين كي. اذا هذه خصني واحد اف فورين كي ريفيرونس كود بيان. غنمشيو عند بيان هاد لا طابل اللي سميتو بيان ايموبيلي. ها هو كونترول سي. اذا هنا كونترول في السميه هي كود بيان. فوالا بقات لي دابا كود سانديك. اذا نبقى على طابل سانديك. اذا سانديك كود سانديك. فوالا كونترول سي. كونترول في كونترول في سانديك. اعتقد هادشي بدل لي هادي سوبرفيسي. نشوف شنو واش غير شي خطا عادي ولا. فوالا دوا كومبورتي ان تيب دو دوني بيان سور. هادي اسمح لي انت. فوالا نمشي عند كود كونطرا اكزيكوتي. الحمد لله نجي لهنا نتاكد من لا باز دوني ديالي. اذا زعما فورماسيون تيبلز هما هادو. اذا المره الجايه غنحاولوا نجاوبوا على داك السؤال وناجوتيو نديروا ان جو دو تيست. اذا شكرا على الانتباه ديالكم والى اللقاء في الفيديو رقم 2. ميرسي.